اصحى. ايه يا عم احنا جايين نهرج هنا؟ في حلقة النهاردة يا استاذ. ايه خلاص يعني احنا خلصنا كده بقى نلم حاجاتنا ونمشي؟ والراجل اللي روح مننا ده يعني نسيبه كده؟ ايه يا اخي ما فيش قلب؟ كتير قوي بنحس ان احنا مش قادرين نعمل اي نشاط، لا مجهود بدني ولا ذهني. هو مش كتير بصراحة، هو على طول. بس هل الموضوع ده يعني مرتبط بالاكل؟ يعني مفيش اي عوامل تانية كده او كده؟ اكيد فيه. لكن اللي احنا عايزين نقوله النهاردة احنا بنرتبط بالاكل، صح؟ بعض الدراسات مثلا اللي موجودة تحت في المصادر وراجعها كويس بتأكد ان الاكل ليه عوامل كبيرة جدا على النشاط الذهني. عشان بقى ما نبقاش زي اخينا ده، تعال اقول لك على دايت الطاقة، وده اللي هنجمع فيه كل العناصر المهمة اللي تخلي جسمك نشيط وتساعدك على تقوية مناعتك برضه بتكاليف بسيطة على فكرة. وهنحاول نبعد عن بعض الاكلات اللي مش متوفرة قدامنا. وما تنساش تفضل متابعني على اليوتيوب وتدوس على زرار الاشتراك اللي تحت اللي انت شايفه ده عشان الحلقات اللي جاية هبهرك. جاهز؟ يلا بينا. في فيتامينات كده يا جماعة ومعادن صباح الخير لازم تكون أساسية في أكلك. اكتبي بقى ورايا يا ست الكل: فيتامين A، فيتامين C، فيتامين D، فيتامين E، الزنك، الحديد، المغنيسيوم، البوتاسيوم والاوميجا. تعالوا بقى يا جماعه نشوف الاكلات اللي فيها الحاجات دي، واللي هي اصلا مش هتتكلف فلوس كتير على قد جيبك، بس برضه لازم الاكلات دي تكون موجوده يوميا عندك في البيت، سواء اذا كنت بقى نباتي او حيواني. قصدي يعني ان انت تكون بتعتمد على المصادر الحيوانيه في الاكل. ثانيه واحده بقى يا جماعه كده اروح اغير واجيلك. ايه رايك بقى؟ شيف ده ولا مش شيف؟ اوبا. تعالى بقى اقول لك انا جبت لك ايه النهارده. جبت لك حاجات اللي هتخلي مناعتك قويه جدا. عارف هنبتدي بايه؟ زيت الزيتون. عايزك بقى زيت الزيتون ده تعتبره واحد من ولادك، وده بقى يا معلم هتتبناه في بيتك على طول. زيت الزيتون ميزته ان هو بيحتوي على اوميجا 3 واوميجا 6، ده طبعا بيحافظ على القلب وصحه الشرايين. معلقه زيت زيتون على بطن فاضيه الصبح بتساعد على تنشيط خلايا الجسم والدوره الدمويه كلها. ده غير بقى ان هي بتساعد على تحسين كفاءة الاعضاء الداخلية كلها وبنسبة كبيرة جدا. بس خلي بالك اوعى تقلي بيه اي حاجة لانه بيتأكسد بسرعة. بيتأكسد يعني ايه؟ ان هو بيكون مضر للجسم في حالة القلي. يعني اهم حاجة ما يتعرضش للنار مباشرة. تاني حاجة معانا بقى السمك. الاسماك بقى بكل انواعها بالذات الدهنية زي السلمون والتونة والسردين مليانين اوميجا 3 يا جماعة. ده اللي احنا زي ما اتكلمنا اللي بيساعد على تنشيط الخلايا والدورة الدموية كويس جدا. ده كمان ان هو غني جدا بالفوسفور والكالسيوم لتقوية العظام والمفاصل. ده غير كده انها مليانة حديد وزنك ومغنيسيوم، ودول بيساعدوا على تقوية كرات الدم الحمراء والبيضاء اللي بدورهم بيمدوا الاكسجين للرئة والمعادن للدم. وكمان بتساعد على تقوية وتعزيز المناعة ضد اي امراض. خش بقى معايا على الثلاثة دول مع بعض. معلش هما اتنين: البطاطس والموز. البطاطا ما لقيناهاش، هنجيبها المره الجايه. ليه بقى بالتحديد انا ذكرت الثلاثه دول مع بعض؟ لانهم الثلاثه فيهم عامل مشترك الا وهو البوتاسيوم. البوتاسيوم ده بقى مهم قوي قوي يا جماعه، لانه اولا بيساعد الجسم على التخلص من الصوديوم الزياده. انا اصلا ما باكلش صوديوم. ايه ده؟ انا ما باكلش صوديوم، انا ما اعرفوش. بس حيلك. امال الملح اللي انت بتحطه ده ايه يا ريس؟ عشان الحسد؟ ما هو ده الصوديوم. فهو ده بقى المسؤول عن ارتفاع ضغط الدم، وضغط الدم العالي بيتعب القلب. القلب مش بيضخ دم، يعني جسمك مش هيبقى فيه غذاء كويس وهيخليك ضعيف. عشان كده لازم اكلك يبقى فيه مقدار كافي من اليوم من البوتاسيوم. يعني بطاطايه وموزه مع الحاجات اللي هنقول عليها دي هتكمل مقدار البوتاسيوم اللي جسمك محتاجه في اليوم كله. برتقال بقى او اليوسفي الاستفندي زي ما تسميه. اجمل حاجه في اليوسفي او البرتقال ان ممكن تاكله في اي وقت، الصبح قبل ما تنزل الشغل، وانت في العربيه رايح الشغل، وانت بتعمل الشغل، وانت بتعمل حلقه النهارده. بسيط ومنعش. طبعا ايه اشهر فيتامين بقى في الفاكهه دي؟ ايوه فيتامين سي. ايوه بقى استاذ، ايه يا عم ده انا اروح بقى. خد بقى كمان الفوائد دي. اولا البرتقان بيقوي المناعه وبيقلل الكوليسترول، ومليان الياف ومعادن بتقوي جهاز المناعه وبتخليه حديد. مضاد للاكسده، يعني بتحمي الخلايا وبتنشطها وبتجدد حيويتها. كينج وعمة الفاكهه كلها. اكيد كل الناس عارفه الفوائد اللي في التفاح والامثله اللي عليه. سمعني كده.
ايوه one apple a day keeps the doctor away but if the doctor is cute الفروت. صح ولا لا يا ست الكل؟ دي مش هتكلم عليها كتير لان طبعا كل اللي احنا ذكرناه قبل كده موجود في التفاح، يعني زي صباح الخير كده. فنعدي فقرة التفاح دي، نخش بقى على فقرة البيض. فقرة البيض دي بصراحة مش بحب اتكلم عليها كتير، عاملة زي التفاح كده يعني، اشهر من النار على العلم. البيض فيه تقريبا كل المعادن والفيتامينات المكتشفة واللي لسه هتكتشف، زي مثلا فيتامين ألف وفيتامين سي وإي ودي وبي، ولو في اكس وواي هتلاقيهم برضو في البيض، غير بقى الاوميجا والزنك والحديد. اروبا انت يا بنت الايه، مالكيش حل. البيض بقى فيه معدن خطير يا جماعة اسمه السيلينيوم. السيلينيوم ده تحس ان هو معمول اصلا عشان يزود مناعة الجسم، حاجة كده سبيشال، تحسه موجه لجهاز المناعة. مهم جدا ان انت تاكل بيضة يوميا. وعامة البيض يا جماعة لم يثبت ضرره او ان هو بيزود الكوليسترول، وده بقى موضوع تاني طول شرحه هنتكلم فيه بعدين. بس طبعا ما تفرطش فيه، يعني بيضة واحدة يوميا في اللذيذ قوي. الاكلات اللي احنا اتكلمنا دي عليها يا جماعة لازم تبقى موجودة في كل بيت. لا انت غير، انت خليك مش مشكلة. قوي مناعتك وقوي نفسك كويس جدا. يلا بقى بسرعة كده شوية نصايح سريعة عشان كده ابقى خلصت ضميري في الحلقة دي. اول حاجة اشرب مية كتير على قد ما تقدر، عشان المية بتنشط الكلى وبتطرد كل السموم من جسمك. تاني حاجة لازم ان انت تنام كويس 8 ساعات يوميا قبل الساعة 12 بالذات، عشان جسمك يستريح ويشحن كويس ويحارب اي امراض. تالت حاجة يا جماعة ابعد عن اي حاجة مصنعة او طالعة من المكنة او متعبية في كيس بلاستيك او جنبها كلمة كومبو. رابع حاجة ابعد عن سكريات بجميع انواعها، المصنعة والغير مصنعة. جماعة الدهون مش هي اللي بتزود الدهون في الجسم، السكر والدهون المهدرجة زي اللي في الوجبات السريعة هي المشكلة اللي بتزود الدهون الوحشة في الدم. لازم نفهم كده كويس. خامس حاجة كل فاكهة وخضار كتير، وبالذات الخضروات اللي لونها اخضر، لان فيها نسبة بوتاسيوم ومغنيسيوم ومعادن تانية كتير. بس اهم حاجة انك ما تعديش نسبة النشويات اللي هي 40% من اكلك اليومي. ولو عايز تحسب الكالوريز راجع الحلقة اللي هتظهر فوق دي. سادس حاجة يا جماعة لازم تاخد كفايتك من البروتين اللي موجود في اللحوم والاسماك والدواجن، لكن تحاول تخلي اللحوم الحمراء مرة في الاسبوع، عشان الدهون اللي فيها بتقعد فترة كبيرة في الجسم، واللي هي بدورها بتتعب القلب وبتجهده. ولازم تعرف الحديد اللي في اللحوم الحمراء مهم جدا، اللي مش بيتعوض من المواد النباتية او العناصر النباتية، ولازم النباتيين يعوضوا الحديد ده من مكملات غذائية من بره. يلا ما تنسوش لو عجبتكم الحلقة دي تدوس لايك وتشترك معايا في القناة وتعمل شير لكل اصحابك، وتابع الحلقات دي عشان تعرف حاجات تانية في عالم التغذية. استنى، اشتركت ولا لسه؟ ايوه يلا اشترك، برافو عليك، برافو. يلا دوس لايك، برافو. سلام.